لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. السلام عليكم ورحمة الله. وش راكم؟ وش أحوالكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير وفي أحسن الأحوال وانتم تشاهدوا في هذا الفيديو. رجعت لكم اليوم بفيديو جديد ووصفة جديدة اللي كامل راكم تستنوا فيها، واللي هي كريمة الزبدة للتغليف. هذو نهارات ما شاء الله راني صلحت كل مرة، ويعني كل مرة راني نحط لكم فيديو، إن شاء الله برك نبقى على هذا المنوال. كما قلت لكم رجعت لكم بفيديو جديد اللي هو كريمة الزبدة. هنا راح ندير لكم 3 وصفات في هذا الفيديو لكريمة الزبدة. تابعوا معايا برك لي زيتاب رايحين تفهموا وش معناها 3 وصفات. هنا راح ندير معكم كريمة الزبدة السويسرية، هي اللي عملية يعني وسهلة في التحضير وفي التغليف تاعها للكيك يكون سهل. عندي هنا كما شفتوا قبيل في المكونات، عندي 250 غرام سكر و4 بياض بيض، وعندي 300 غرام نتاع زبدة أوبلين. هنا هذو هما المقادير، واذا حبيتوا ضاعفوا المقادير، يعني اذا حبيتوا كميه كبيره ضاعفوا المقادير، ما تخدموش اكثر من 500 غرام نتاع زبده باش تجيكم مليحه وتمتزج لكم مليح، باسكو هي تحب كريمه الزبده تحب الخلط المستمر باش تجي حاكمه روحها وتجيكم سهله يعني في الاستعمال. اول حاجه نديرها نحضر المرانج نتاعي اللي هي خلط السكر مع هذاك بياض البيض، ونحطهم فوق حمام مائي، ونخلي ونواصل الخلط على نار متوسطه حتى يذوب هذاك السكر ويولي لي الخليط. نشوف الخليط باللي ولا ابيض، وكي ندير هذيك الطريقه كما شفتوا بصباعي يعود هذاك الخليط، يعني كما شفتوا كيفاه يتلاصق، يجيك خيط بين صباعك هكذاك تعرفي باللي الخليط راه واجد باش تطلعيه. تخليه في صحن اللي راح في يعني البول هذا نتاع البيترا، تخليه يدي حرارة الغرفة، ومن بعد باش تطلعيه. في هذيك الأثناء أنا راح ذوبت شيكولا، اللي راح ذوبت 200 غرام ولا 300 غرام نتاع شوكولا نواغ باش نديرها في الأخير. وهذيك هي الوصفة الثانية نتاع كريمة الزبدة. أنا راني بديت لكم بكريمة الزبدة العادية اللي هي البيضة اللي نستعملوها للكيك الأبيض، ولا تحبوا تنكهوها بأي نكهة كما قلت لكم، فراولة ولا فراولة ولا بنان ولا الذوق اللي تحبوه انتم. هنا بعد ما طلعت المرانج نتاعي كما شفتوا طلعت مليح مليح، نبدا نضيف في الزبده نتاعي بالتدريج. وهنا كما شفتوا كيفاه الخليط يطلق روحه. هنا ما تخافوش، ابقاو برك ضيفوا في الزبده درك تعاود تحكم روح. كما قلت لكم هذه هي كريمه الزبده السويسريه بذوق اللافاني. نسيت ما قلت لكمش برك لافاني، ديروا ليكستري تاع لافاني ولا تحبوا ديروا فاني بودر. وهذه هي كريمه الزبده السويسريه واجده، وهذه هي الوصفه الاولى اللي قلت لكم عليها. دوكا نديروا مع بعض الوصفه الثانيه، يعني في نفس الوصفه راح نوري لكم شغل طريقه اخرى ولا قوه واحد اخر لكريمه الزبده. هنا هذه هي الكريمة الزبدة البيضاء هاي حاضرة، تقدروا هنا في هذه المرحلة تستعملوها لتغليف الكيك الأبيض كما شفتوا الكيك اللي درته في الفيديو السابق نتاع اليونيكورن، غلفته بهذه كريمة الزبدة. وهنا كما قلت لكم ذوبت 200 نورمالمون، نسيت برك نورمالمون 200 غرام نتاع شوكولا نواغ دادا. ذوبتها وخليتها شويه بردت باش ما تذوبليش وهي سخونه، تذوب لي الزبده نتاعي. خليتها شويه بردت ونخلطها مع كريمه الزبده نتاعي. وتحبوا ديروا اكثر لتعزيز النكهه نتاع الشوكولا تقدروا ديروا اكثر، انا حبيت ندير 200 غرام برك. وهنا انا درتها على جل اللون باش تفونسيني اللون في الاخير، باش كي ندير لا كولور نوار يعني ما تستهلك ليش ياسر الكولور.
يعني قربتها للأسود. هنا في هذه المرحلة تقدروا تستعملوها ثاني لتغليف اللاير كيك اللي يكون بالشوكولا. مام اللقون تاعها هايل. شوفوا كيفاش تجي، الملمس تاعها ناعم وتعطيكم الطوع في الاستعمال. وهذه هي الطريقة الثانية كما قلت لكم الوصفة الثانية لكريمة الزبدة. هنا انا كنت راح كما قلت لكم نلونها باللون الاسود. جبت هذا الكولورون جيل كما شفتوه، كنصيحة هو يدير 25,000 هذيك العلبة. درتها كاملة ما درت لي حتى اختلاف، ما لونت لي والو. راكم كما تشوفوا معايا ما بدلتش كامل اللون، علبة كاملة ما بدلتش اللون. كنصيحة شوفوا نوريلكم واحد الكولورون واحد اخر. شوفوا كيف ما فيها حتى لون. هذا الكولورون الاسود البودر هو اللي راح يعطيكم اللون الاسود هذاك، يعني اللون الاسود القاتم اللي كامل نحوسوا عليه. شوفوا في البدايه كيفاش يكون اللون الاسود اشهب، بصح خلوها برك على جهه، يعني وحدها يولي يتفونصل اللون الاسود. شوفوا كيف خليتها مده نصف ساعه ولا خليتها اكوتي وحدو اللون تفونصان تاع كريمه الزبده. شغل كي تخلوها ترتاح يتفونصل اللون، اي لون مش بشرط الاسود، اي لون تديروه. كي يعني اذا كنتوا حابينه كلير ما تشوفوش في هذيك اللحظه اللي تلونوه فيها، باسكو من بعد رايح يتفونصا. وخاصه اذا غلفتوا زادت نشفه الكيك نتاعكم رايح يزيد يبان اللون اكثر. وهنا هذا هو اللون الاسود لكريمه الزبده. شوفوا شحال سهله في الخدمه، مش كيما كنت متخيلتها انا ولا نتوما، باسكو بزاف كيما قلت لكم اللي يبان لهم اللون الاسود صعيب. وهنا جيت باش نغلف الكيك نتاعي باللون الاسود. هنا كيما شفتوا في بداية الفيديو باللي هذا الكيك 2 إيطاج. يعني دوكا في اخر الفيديو راح نوري لكم كيفاش تثبتوا كيك فوق كيك، طريقة جد سهلة وعملية. هنا كما شفتوا باللي التغليف نتاع كريمه الزبده يعني بزاف ساهل وما يديش كامل يعني المشقه في العمل. غلفت الحواف كما شفتوا، من بعد الزوائد اللي من الفوق عاود دخلتها الفريجيدار بردت مليح وحكمت روحها هذيك كريمه الزبده. ومن بعد نحيت هذوك الزوائد اللي في الاطراف باش يجوني الحواف حاده. يعني هذيك طريقة ثانية للتغليف ثاني بدون ما استعملت لي ديسك. دوك تشوفوا في نهاية الفيديو والنتيجة كيفاش يجوا الحواف حادة وكأنني استعملتهم. دوك نخليكم تشوفوا طريقة التغليف ومن بعد نرجع لكم. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا. وهنا نجول طريقة تثبيت الكيك فوق كيك. يعني كي يكون عندك كيك 2 إيطاج كيفاش تثبتيهم فوق بعضهم، بحيث انك كي تهزيها ولا كي تليفريها تضمني باللي ما يصرالها والو. باسكو اذا ما درتيش هذه الطريقه يعني عندك احتمال انها تطيح الكيكه الفوقانيه والله تفقد التوازن تاعها ويعني ويعواج الشكل.
هكذا تضمني بلي تبقى واقفه. نجيبو هذو اعواد الشواء نبيكيهم في الكيك التحتاني. كما هذا الكيك الفوقاني ماهوش كبير بزاف، يعني احتجت 5 اعواد الشواء. نبيكيهم كما قلت لكم في الكيك، وندير طراس على الطول نتاع الكيك ونقصهم ونعاود نرجعهم. لازم يعود طولهم بطول الكيك كما راكم تشوفوا. درت 5 من الاعواد، ومن بعد نرفد الكيك نتاعي الفوقاني بهذيك سباتول ونحطه فوق الكيك الكبير. ومن بعد نجيب عود شواء واحد اخر نديره على طوله كامل وعلى طول الكيك، هكذا يثبت الكيك على بعضها. ونحاول نحط الكيك الفوقاني اللي هو الصغير نحطه يعني في الوسط قد باش ما تجينيش بلاصه اكبر من بلاصه. نورمالمون تكونوا فهمتوني. ومن بعد نجيب هذا الاداه نتاع اللي يخدموا بها الورود، وندير الكريمه على الحواف ونملسها بهذه الطريقه كما راكم تشوفوا، باش ما يبانش الديفيرونس اللي في هذيك المنطقه. وهذه العمليه تحتاج الدقه والصبر، يعني ما لازمش تكوني مزروبه ولا تكوني مقلقه وانتي تخدمي، ولا تكوني من النوع اللي لازم يحب يعني النتيجه تخرج بالخف. لازم تكوني عندك بال طويل وانتي تخدمي باش تجيك الحاجه فينيه، ويعني وتهتمي بادق التفاصيل في الكيك نتاعك. هنا كملت التثبيت، عاود دخلتها الفريجيدير حكمت روحها. وهنا نجو للتزيين. جبت هنا هذاك يعني هذا الخليط الدوغي اللي هو ناكري دوغي، وخلطته مع الزيت النباتي، زيت تاع الطياب نورمال اللي نستعملوه، حتى ولا لي بهذا القوام. ومن بعد نبقى ندير في هذه العمليه يعني بالفرشاة حتى نكمل، يعني نلحق للشكل اللي انا حاباته. وهذا هو الشكل النهائي للكيك نتاعي. والديكور الفوقاني برك راني كنت درت لكم في فيديو سابق للديكور نتاع الكيك، اللي خاصها طريقه ترجع برك للفيديوهات السابقه ورايحه تلقاها بادق التفاصيل. وهنا نكون وصلنا لنهايه الفيديو. نتمنى يكون عجبكم الفيديو ويكون خفيف ظريف عليكم، وان شاء الله تستفادوا منه باكبر قدر ممكن. وما تنسونيش بلي جيم ولي كومونتير ومشاركة الفيديو مع أصدقائكم باش تعم الفائدة وهما ثاني يستفادوا منه. وتهلاو لي في رواحكم، وإلى الملتقى في فيديو قادم إن شاء الله.